السلام عليكم أصدقائي، ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة Éco Gestion et Orientation. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتحدثوا على plan comptable. غادي نعرفوا هذا plan comptable مناش كيتكون ولاش كيليق وكيفاش كنخدموا به. اذا لمعرفة كل التفاصيل تابعوا معنا هذا الفيديو. إذا عدنا لكم أصدقائي من جديد، نبدأ على بركة الله في plan comptable général marocain. أولا غادي نشوفو المكونات ديال plan comptable. Plan comptable كيتكون من مجموعة ديال les classes. هاد les classes مقسمين ل deux parties، les classes ديال comptabilité générale و les classes optionnelles. غنبداو ب les classes ديال comptabilité générale. Les classes ديال comptabilité générale كاين خمس ديال كاينين 8 ديال les classes، 8 ديال les classes اللي هما classe 1 compte financement permanent، classe 2 compte d'actifs immobilisés، classe 3 compte d'actifs circulants، classe 4 compte de passifs circulants، classe 5 compte de trésorerie، classe 6 compte de charges، classe 7 compte de produits et classe 8 compte de résultat. اذا هادو هما les comptes اللي كيكونوا لينا les comptes ديال la comptabilité générale. بالنسبه les comptes optionnels كاين deux comptes، كاين classe 8 اللي هو classe ديال comptabilité analytique، و كاين classe 0 اللي هو comptes spéciaux. اذا غادي نمشيو نشوفو هاد les classes مناش كيتكونوا لينا، ولكن قبل غادي نعطيو واحد الخلاصه لهادشي اللي شفنا كامل في الاول ديال le plan comptable marocain. اذا كيف ما قلنا le plan comptable marocain كيتكون لينا من deux parties، la partie ديال comptabilité générale و la partie ديال comptabilité analytique. La partie ديال comptabilité générale كتحتوي لينا على classe 1، classe 2، classe 3، classe 4، classe 5. هاد les 5 classes كي كنستعملوهم في واحد الجدول غادي نشوفوه من بعد من يبداو الدروس. هاد الجدول سميتو le bilan. اذا غنستعملو فيه هاد les comptes، غادي نشوفوهم فيما بعد. بالنسبه ل classe 6، classe 7، classe 8، هادو تا هما غادي نستعملوهم في واحد الجدول اخر سميتو CPC، تا هو غادي نشوفوه من نبداو les cours. بالنسبه ل comptabilité analytique كاين عندنا classe 9 اللي هو ديال ال comptabilité analytique، كنستعملوه في مادة ال comptabilité analytique، و classe 0 اللي هو comptes spéciaux. اذا هادشي اللي كاين في المكونات ديال plan comptable marocain. غنشوفو الان هاد les classes، classe 1، classe 2، classe 3 et cetera، مناش كيتكونوا، شنو هما المكونات ديالهم، وغادي نخدمو بواحد ال classe ك exemple. هاد l'exemple كينطبق على جميع les classes. غنخدمو ب classe 1 ك exemple باش نعرفو المكونات ديال les classes مناش كيتكونوا. اذا كنشاهدو هنايا مجموعه ديال الارقام هنا في الجانب، مجموعه ديال الارقام، كاين اللي رقم 1، كاين اللي جوج ارقام، كاين اللي ثلاثه الارقام، كاين اللي 4 الارقام، كاين اللي 5 الارقام، وبعض المرات كيكونوا 6 ديال الارقام. هاد ال compte ما فيهش 6 ديال الارقام، حدو 5. هاد الارقام كل رقم عنده معنى. بالنسبه للارقام اللي مكونين من رقم 1 هادو كيتسماو classe ولا masse، دول كيتكونوا من رقم 1. بالنسبه للعناوين اللي فيهم جوج ديال الارقام هادو كيتسماو rubrique. بالنسبه للعناوين اللي فيهم 3 ديال الارقام كيتسماو poste. بالنسبه للعناوين اللي فيهم 4 ديال الارقام كيتسماو compte. وبالنسبه للعناوين اللي فيهم 5 ديال الارقام هادو كيتسماو compte divisionnaire. وكاينين العناوين كيتكونوا من 6 ديال الارقام غادي نشوفوهم في des comptes اخرين كيتسماو les sous-comptes. اذا هذه هي المكونات ديال classe en général، كيتكون من 6 ديال المكونات. ال classe الا كان un chiffre، rubrique الا كان deux chiffres، compte divisionnaire الا كانوا 5 chiffres، poste الا كانوا 3 chiffres. Compte الا كان 4 chiffres، وكاين le sous-compte الا كانوا 6 chiffres. اذا الان غادي نشوفوا هاد les classes لاش كيليقوا، كيف اشنو فيهم، مناش المكونات ديالهم، هاد المكونات الداخليه ديالهم مناش كيتكونوا فاش كنخدموهم. اذا غادي نبداو ب classe 1. Classe 1 قلنا هو financement permanent. Financement permanent كتعني التمويل الدائم. اذا هو l'entreprise ملي كتجيب التمويل. نعطيو des exemples بحال مثلا ال capital، الراس مال اللي هو كاين هنايا، هذا هو ال capital. كذلك les dettes plus d'un an، بحال مثلا l'entreprise استعملت ال capital ديالها باش دير التمويل، ولكن هذاك ال capital ما قداش باش تخدم، يعني غتضطر باش تاخد des emprunts و des crédits، غتاخد كريديات. هاد les crédits ما غاداش تخلصهم على اكثر من عام، يعني كيعطيوها المده باش تخلصهم اكثر من عام. هادو هما les dettes plus d'un an. هادو كيكونوا هنايا سميتهم les dettes financement، هما هادو 14 وهادو كذلك. كاين كذلك les emprunts. Les emprunts يعني مثلا خادت، كان عندها capital في الاول، capital ما قداش، خادت des dettes من عند الناس plus d'un an، ما قدوش les dettes، خدت les emprunts. Les emprunts كتاخدهم من عند la banque، تا هما كيكونوا plus d'un an. اذا هذه هي en général، هذا هو لاش كيليق ال classe 1. غندوزو الان classe 2. Classe 2، compte actif immobilisé. Actif immobilisé كيعني كتكون فيه كل حاجه كتدخل l'entreprise وكتبقى ثابته، يعني كناخدوها l'entreprise كنبقاو نستعملوها دائما، ما كتخرجش من l'entreprise. بحال des exemples، غناخدو des exemples باش نفهمو. بحال مثلا terrain. Terrain ها هو كاين هنايا في هاد immobilisation corporelle. مثلا l'entreprise شرات واحد الارض، هاد الارض غتبقى تستعملها دائما، غتبقى تستافد منها، ولا ما بقاش محتاجه تقدر تبيعها، ولكن دائما غتستافد من المداخيل ديالها. Matériel de transport، شرينا مثلا شي transport ديال ال service ولا شي طوموبيل باش نبقاو نخدمو بها ولا شي حاجه، هادي حتى هي كتبقى دائما تستافد منها l'entreprise. Matériel transport حتى هو غادي نلقاوه هنايا، ها هو. Matériel informatique، مثلا شرينا شي PC ولا شرينا شي portable ولا شي تابليت، شرينا من l'entreprise باش نبقاو نخدمو بهم، حتى هما كيبقاو matériel دائمين في l'entreprise، الى غير ذلك. اذا هادو فقط des exemples باش تفهموا المكونات ديال هاد ال compte. وهاد ال compte كامل كيتكون من الاشياء اللي كتشريها من l'entreprise وكيبقاو دائما عندها، يعني كتبقى تخدم بهم دائما. Classe 3. Classe 3، compte d'actifs circulants. من السميه ديالو circulant باين، يعني شي حاجه دوريه، شي حاجه كدور، كتدخل وكتخرج. بحالاش؟ مثلا بحال ال stock. ال stock ديال l'entreprise كيكون مره كيعمر، مره كيخوى، يعني ما ثابتش، كيتغير. مره الا كانت السلعه بزاف كيكون عامر، ما كانش كيكون خاوي، يعني السلعه داخله خارجه فيه. ها هو stock كاين هنايا. كذلك les créances des clients، مثلا حنا كنا سلفنا les clients شي حاجه، شي فلوس ولا شي حاجه، المهم سلفناهم des فلوس، سلفنا les clients الفلوس و كيخلصونا بالتدريج، يعني مرة كنخرجو الفلوس باش نسلفو وكنعاودو ندخلو الفلوس باش نستافدو وغادا، يعني ديما كندخلو كنخرجو، حاجة متحركة ما تابتهاش. كذلك état débiteur، بعض المرات كنكونو خلصنا ال TVA، هادي غادي نشوفوها في la fiscalité، كنكونو خلصنا ال TVA l'État كتكون باقا شي حاجة حنا كنتسالوها l'État، يعني خلصنا بالزايد وبقات شي حاجة حنا كنتسالوها l'État، هادي حتى هي كتدخل في هاد ال compte ديال l'actif circulant. ندوزو classe 4 اللي هو classe ديال passif circulant. هذا العكس ديال l'actif circulant. L'actif circulant كنا كنشوفو فيه داكشي اللي حنا كنسلفوه للناس. هاد ال passif circulant غنشوفو فيه داكشي اللي مناش حنا غادي نتسلفوه، الناس غادي يسلفوه لينا. بحال مثلا exemple dettes moins d'un an، يعني مثلا fournisseur. سلفنا شي حاجة وقال لنا خصنا نردوها ليه في قل من عام، هذه كتدخل حتى هي في هاد le compte. كذلك TVA، l'état créditeur، ها هي هنايا l'état créditeur. كنا شفنا في actif circulant اننا كنا خلصنا وحنا اللي كنتسالو l'état، هذه كتدخل في classe 3. هنا classe 4، l'état هي اللي كتسالنا، يعني حنا اللي خاصنا نخلصو ليها، هذه كتدخل هنايا في classe 4. بالنسبة ل classe 5، classe 5، compte de trésorerie، الخزينه. الخزينة يعني فين كنحطو الفلوس، فين كنخزنو الفلوس. Exemple، كاينه la banque، نقدروا نخزنو في un compte bancaire ديال الشركه. La caisse، نقدروا نخزنو في la caisse ديال نخليهم عندنا، ها هي la caisse كاينه هنا. شيك، نقدروا نخليهم في شيك ولا نخلصو في شيك. يعني كاينين الوسائل ديال الاداء هما اللي كيكونوا في هذا ال compte، داكشي باش كنخلصو: la banque، la caisse، les chèques، les effets، et cetera. اي حاجة كنخلصو بها كتكون في هذا le compte، في هاد le classe، pardon، classe 6. Classe 6 ديال les charges. Les charges هما المصاريف. المصاريف الا خصاتنا شي حاجة بغينا نشريوها، خصنا شي داكشي اللي خاصنا، مهم المصاريف اللي خصنا نخسرو على l'entreprise. Des exemples هاد المصاريف، كاينه achat de marchandises، نشريو ال marchandises، ها هي كاينه هنايا. Entretien et réparation، شي حاجة خسرات لينا خصنا نصاوبوها، يعني خصنا نخسرو فلوس باش نصاوبوها، entretien، réparation. Rémunération personnel، les salaires ديال الناس اللي خدامين عندي خصني نخلصهم، هذه هي مصاريف. اذا كاع المصاريف اللي كتكون محسوبة على l'entreprise كتدخل في هاد le classe 6. بالنسبة le classe 7، كتكون فيه les produits، المداخيل. Classe 6 فيه المصاريف، داكشي اللي كنخسرو. Le classe 7 فيه المداخيل، فيه داكشي اللي حنا كندخلو، اللي كيدخل لينا الفلوس. Par exemple، كاينه vente marchandises، مثلا بعنا شي سلعه، بعناها، غادي ندخلو منها الفلوس، غتستافد منهم l'entreprise. Produit cession d'immobilisation، مثلا كانت عندنا شي طوموبيل ديال تابع l'entreprise وبغينا نبيعوها، الا بعناها غادي نستافدو من الفلوس. كذلك هادو غيكونوا داخل l'entreprise، et cetera، الى غير ذلك. اي حاجة غتدخل لينا الربح l'entreprise كتسمى des produits. بالنسبة لل compte، le classe 8 و le classe 9 و le classe 0، هادو غادي نديرو ليهم واحد الفيديو اخر اللي غادي نهضروا فيه حتى هما عليهم كاملين، وغادي نشرحوهم مناش كيتكونوا مني غادي نقربوا la comptabilité analytique. اذا هذا كل ما لدينا في هذا الفيديو. شكرا على حسن تتبعكم، ولا تنسوا الى اعجبكم الفيديو ديروا لنا like وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. شكرا على حسن تتبعكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.